لا، ده كان وزير ومدبر المملكة في عهد الإمبراطور نوماريوس قيصر. يعني تقريبا كده الرجل التاني في الدولة بعد الملك. واللي يزود أهمية علاقته إنه كان نسيب الملك. النهاردة معانا قصة جديدة من قصص أبطال الإيمان في الكنيسة القبطية. قصة راجل كان في أعظم منصب بالدولة، لكن رغم كده ما سمحش المجد الأرضي يخليه يبعد عن المسيح. قصتنا النهاردة على القديس الشهيد وصليدس الوزير، إن الكنيسة بتفتكر استشهاده في يوم 11 توت من كل سنة. اسم وصليدس أصله يوناني ومعناه النبيل أو الملك الشريف، وده مش مجرد لقب، لكن كان فعلا إنسان شريف في إيمانه وحياته، وده بان في مواقفه لحد آخر لحظة في عمره. القديس وصليدس ما كانش شخص عادي، لا ده كان وزير ومدبر المملكة في عهد الإمبراطور نوماريوس قيصر. يعني تقريبا كده الرجل التاني في الدولة بعد الملك. واللي يزود أهمية علاقته إنه كان نسيب الملك. نوماريوس كان متجوز أخت وصليدس وخلف منه ولد اسمه يوستوس. كمان وصليدس نفسه كان عنده أولاد، ومن أشهرهم وساويوس ومقاريوس. يعني ممكن نقول إن عيلة وصليدس كانت مرتبطة مباشرة بالعرش الروماني. في الجيش الروماني وقتي كان في قائد طموح جدا اسمه دقلديانوس، والغريب إن دقلديانوس في الأول كان معروف إنه مسيحي وبيعترف بإيمانه بالمسيح، لكن قلبه كان مليان طموح للسلطة وكان عايز يبقى إمبراطور بأي شكل. دقلديانوس عمل مؤامرة ودبرها ضد نوماريوس، وفعلا انتهت بقتل الإمبراطور نوماريوس عشان يستولى هو على الحكم، وبكده بقى هو الإمبراطور مكانه. وفي اللحظة دي بان على حقيقته إنه خان المسيح اللي كان بيعترف بيه ورجع تاني لعبادة الأوثان. ده مش كده وبس، ده كمان بدأ أكبر حملة اضطهاد ضد المسيحيين في التاريخ، وللحد النهاردة الكنيسة بتسميه بعصر الشهري. وصليدس الوزير اللي كان عايش في عز وكرامة فجأة لقى نفسه قدام اختبار صعب، انه يا اما ينكر المسيح ويكمل في منصبه مع دقلديانوس، او يتمسك بإيمانه ويواجه الاضطهاد. لكن اختياره كان واضح جدا، وقال انا لا اعبد الا يسوع المسيح الاله الحق، ولا يمكن اسيب ايمانه علشان اي سلطان او ملك. دقلديانوس غضب منه ومن موقفه، وازاي وزير كبير ونسيب الملك السابق يرفض يطيعه، وأمر الجنود إنه عذبوه بعذابات قاسية علشان يضعف، وحطوه في اللولب الحديدي اللي بيمزق الجسم، ونشروا لحمه بالمنشار. ده مش كده وبس، ده كمان مددوه على سرير من نار. لكن وصليدس كان بيتحمل الألم بكل صبر وإيمان، وكان طول الوقت بيردد الصلوات وبيشجع المسيحيين اللي شايفينه إنهم يثبتوا في المسيح. وأخيرا لما شاف دقلديانوس إنه ولا تهديد ولا تعذيب نفع، أمر بقطع راسه، ونال القديس وصليدس إكليل الشهادة في يوم 11 توت. وده اليوم اللي الكنيسة القبطية لحد النهاردة بتحتفل بذكراه في السنكسار، والكنيسة بتعتبره القديس وصليدس من الشهداء الكبار اللي استشهدوا في بداية حكم دقلديانوس. ليه أيقونات كتير وصور بتصوره وهو لابس زي الوزير ومعاه إكليل الشهادة، وفي كنايس وأديرة بتتزين بأيقونته سواء في مصر أو برا مصر. قصة وصليدس مش مجرد حكاية تاريخية، لكن لها دروس عملية لينا النهاردة.
هو الثبات على الإيمان. وصليدس اختار المسيح على حساب الملك والسلطة، والشجاعي ما خافش من دقلديانوس ولا من تهديداته. والتواضع رغم منصبه العالي كان عايش بكل بساطة. والمحبة كان بيخدم الكل بمحبة، وكان بيشجعهم وسط الضيق. لما نفتكر الشهيد وصليدس نفتكر إن إيماننا الحقيقي بيتقاس بالثبات وسط التجارب. هو اختار المسيح في كل أمجاد العالم، وده اللي خلى اسمه يفضل مخلد في الكنيسة لحد النهاردة. صلاته تكون معاني وتدينا نفس القوة والشجاعة إننا نعيش للمسيح بكل أمان.